عليكم يا شيخ. وعليك السلام. أنا فتاة من ورقلة، سمراء، جامعية، أريد أن تساعدني في البحث على زوج صالح بشرط أن يكون من الهند. أعوذ بالله، أعوذ بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا. من الهند؟ ما صبتيش كاع أولاد ورقلة كاع ما عجبوكش. أنا فتاة من ورقلة، سمراء، جامعية، أريدك أن تساعدني في البحث على زوج صالح من الهند. زوج صالح نصيبه لك في الهند. أريد أن أكمل ما تبقى من حياتي في الخارج وجزاك الله خيرا. نجيبوا لك جانيتو يتزوج بك انتيا، جانيتو هو اللي يوالم لك. يعني ولاد ورقلة ما عجبوكش، ولاد جانت ما عجبوكش، ولاد طمناص ما عجبوكش، ولاد الجنوب ما عجبوكش، ولاد الشمال ما عجبوكش، رجال تاع الجزائر، تاع المروك، تاع تونس، تاع ليبيا، تاع الكويت، تاع مصر، المسلمين في اندونيسيا، في ماليزيا، وين رايحه للهند يا سبحان الله؟ وقيل شبعتي انت من اللحم تاع البقره الهنديه، وقيل كبرتي مع الافلام تاع جانيتو، على بها لصق لك هذا الراجل تاع الهند، ونزيد انا اللي نعاونك. الله يهديك يا اختي، يا تقعدي في الجزائر، هنا ما كان لا هند لا والو، تقعدي في الدار. عروبي ستايل. الله يهديك بنات الجزائر، واحد اجيبه لي من الهند، الاخرى اجيبه لي من سريلانكا، وين ما عمرولكمش عينيكم الرجال فحوله تاع الجزائر، ولا تحوسي تروحي للهند؟ في الهند واحد ما على بالو واش كاين، واش راكي تماك، واش راكي دايره. يماك وباباك نهار يحب يزورك لازم يقبل طياره للهند، نهار راجلك الهندي يعطيك طريحه، يعطيك طريحه، تقبلي طياره باش تجي حتى ورقله. الله يهديك، هذا امر لجميع سكان ورقله، ما كاش ما تدخلهاش تخرج، لا فيزا لا passeport لا والو، تقعدي في ورقله، تقعدي في الدار. عروبي ستايل.